هو يمكن هو okay هو مثل tower ال Fortnite اللي ذاكره 50 ضد 50، بس انه بطريقة Call of Duty. في طيارة ما طول لي بالك لنبلش رق الشعب. لعبت من شوي game وما كانش بهالمنطقة، يعني المناطق مختلفة. حلو. يا اخ في اتصاب حد شت. هالو القناصين وقاعدين هونيك. اخ يا ولو، لك وين قاعدين؟ ما انا لا اعرف وين قاعدين، بتعرفوا انتوا انا بعرف بلعب. okay الناص هونيك، لمحته لمحته لمحته، ما مش نايم. okay في قناصين خير الله هونيك. منيح انه نحن عم نتقدم لهون. هلو قعد قدامنا هيك بطيح. طيارة. Damn. اخ ديعان، والله كان لازم اقتله لهيك. يلا منيح منيح، عرفنا وين نقطة الضعف تبعهم. طيارة خدين. حلو، في للطيارة كمان صوت. ايه هذا شريكنا. ما عم يمشي الوضع هيك، بعاد هن. ما بدي بكس، يلا ما عادش بدي، يلا روح. بدي اعطيني اعطيني هاي الطيارة، حط لي اياها بدل هي. ايه بدي هاي، شو كل دقيقة بدي نزل انا هون، حط لي اياها هون. دقيقة دقيقة لا اعرف اني وين كون. شو؟ لك ما افخمها وحياة الله، فخمة كأنه حرب حقيقية. اها ياي لو جاي فيها لا يي لك فيها لورا. والله منيح قتلنا قتلنا. لك شريكي كيف مات قدامي. هنا امطار. فاك. لك كيف متنا موتة الكلاب. والله السائل فيها بحطوك بعاد كتير على المنطقة. تمشي. خدني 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 خدني. لا ده كيف استشهد. ابو ابو مشي. Fuck. اصلا نقعد شوي. ايه حلو ال game، حلو ال game هيك. عني انا صار ساعة ساكت. هون منطقة والله صعب انك تفوتها. انا بدي اصور هون، بدي اصور هون هيك. وين؟ هون. بس دقيقة بس الاقي لي شي سيارة، ما عم لاقي، ما عم لاقي. ولا وحياة الله فخم هيدا، هيد الطور فخم. ان شاء الله يضلوا حاطين. حلو كبير يا شيخ. فين؟ اخ انا ليش انبطحت بطريقة جدا غبية يعني. ولك واحد جوات البيت عنا، كيف متسلل هيك عنا؟ دقيقة هلا عرفت انا شو بدي اعمل. هحط هيدي ال flare بمنطقة متقدمة، بصور بخلق عندها وبتقدم بشكل اسرع يعني. قتلوا كبير يا شريك. نحن تقدمنا شوي راشي. في عالم ورانا ولا كيف؟ فينا مبين علي. معاه غلط وقف هيك. ها ليك وين نزلنا؟ لا قال رايح انا هون. ليك منين عم يجوا؟ لك كيف كيف هيك بناظر بسرعة؟ معه نظر. بدي اخذ ال ATV. يلا هاو ثلاثة. بي ايه اعطيه. عط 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 عط. إيه. روح هاكل ايه اللي مش انا. اي لا في واحد ورا. لا لا انا شريكي مات حد كان خرا يعني. هذا شريك ايه. اي لك فوت يا خرا فوت. واحد قلنا هونيك خليني اتخلص منه قبل. جاي جاي اطبق بينك طول بين. يلا ايه. اخ يحرق حظي بلو. كيف ما شفته انا بنزل؟ افتحها. والله يا حرام. يلا رفعنا نداء نحن. ها ها عرفنا وين الشعب، شعب الوغد. لك هونيك الشباب، والله افخم موقع. هو كانوا بيلعبوا مع بعض. ايوه ايه اجا اجا. ديعان. في قناص من ورا طرقني، عم بقول انا ما كنت متخبي ورا الشجرة. لك منين عم بيجيبوا السيارات هاو؟ خدوني طيب، ما خدوا 4 4، ليش الخرجنة يعني؟ ما ياخدوا 4 4 بفوتوا بيربكوا بناعهم ما. ما تقولي قتلته. طا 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 طا. اوه حلو.